الحلقة الثالثة من حصة قراءة في رواية ما. سيتناول بالقراءة الدكتور محمد سعادي رواية ذاكرة الجسد للروائية الجزائرية أحلام مستغانم. تعرف بصاحبة الرواية. هي الروائية الجزائرية أحلام مستغانم، ولدت سنة 1953 بتونس. عملت بالإذاعة الوطنية الجزائرية وكانت تقدم برنامج شعري همسات. انتقلت إلى فرنسا، تحصلت على شهادة الدكتوراه من جامعة سوربون الفرنسية، وتسكن حاليا ببيروت لبنان. اختارتها المنظمة اليونسكو لتمثيلها من أجل السلام لمدة 2 باعتبارها إحدى الكاتبات العربيات الأكثر تأثيرا، ومؤلفاتها من بين الأعمال الأكثر رواجا في العالم. أصدرت العديد من الروايات. رواية ذاكرة الجسد سنة 1993، رواية فوضى الحواس سنة 1997، رواية عابر سرير سنة 2003، رواية أسود يليق بك سنة 2012. ترجمت رواياتها إلى العديد من اللغات. فيما يخص رواية ذاكرة الجسد المتناول بالقراءة، حازت على جائزة نجيب محفوظ على روايتها ذاكرة الجسد سنة 1998. ذكرت ضمن أفضل 100 رواية عربية. حولت إلى مسلسل تلفزيوني سنة 2010 بنفس العنوان للمخرج السوري نجدة إسماعيل أنزور. والآن نترككم مع الدكتور محمد سعادي للقراءة لحضراتكم رواية ذاكرة الجسد للروائية الجزائرية أحلام مستغانم. مراجعة لنص بقي مفتوحا. قراءة في رواية ذاكرة الجسد للروائية الجزائرية أحلام مستغانم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقول الشخصية الأساسية في الرواية: من الجرح يولد الأدب، ومن التحدث تعبق الكلمات بضيق الذات والمعيوش وغباوة الآخر، ومن صفاء القلم تتعمق الكتابة من رواسب خشبية القول والتلاقي وحجرية التلاحم، ومن ذاكرة الوطن تنحت أحلام مستغانم ذاكرة أخرى ومنعرجا للكتابة والحكي، ونصا رواية تحاول التملص من ذاكرة الجسد في زمن لا كتابة والتقوقع ضمن سلسلة التظاهر ومظهريات الفعل والقول. تعترف منذ البداية أحلام مستغانم. سيقول نقاد يمارسون النقد تعويضا عن أشياء أخرى أن هذا الكتاب ليس رواية، وإنما هذيان رجل لا علم له بمقاييس الأدب، وتتخطى الوجوه متحدية مشكلة نصها عبر حكي التدفؤ وما تبقى من الذاكرة واللقاء وحوض الكلمات وغواية الكلام. ستفتح رواق الكلمات وهدية الكتابة. ستعير أحلام مستغانم قلمها وصفحاتها للذكر لكي يشهد على أقرانه من خلال الكتابة ذاتها. سوف لن تتدخل أحلام مستغانم البتة في حكي خالد الذي يتحدث عند نهاية النص ويحدد علاقاته بالأشياء والأشخاص. عندما نحب فتاة نهديها اسمنا، عندما نحب امرأة نهديها طفلا، عندما نحب كاتبة نهديها كتابا. هذه العلاقة الكتابية التي تبدأ مع بداية الرواية قبل الوصول إلى الاستنتاج الحتمي لدى بطل ذاكرة الجسد. سأكتب من أجلك رواية. الكتابة الحيلة الانبثاقية من أجل الآخر، الطرف الأنثوي الذي يبقى قابعا في الجهة الأخرى ضمن وقفات أحلام مستغانم التي تبوح لكل مختلجات الخبايا في زمن الردة والتحولات الكبرى، وسوف تقرر في صفة أخرى ذكورية عارفة الند للند أن تبقى الشخصية الثانية الأنثى ضمن مكتوب فقط. قررت أن أدفنك في كتاب لا غير، معرفة بذلك خبايا الكتابة وشرح ما لا يشرح، كأن الرواية تكتب من تلقاء نفسها أو تكتب ذاتها. وما هذه الشخصيات المتحركة عبر النص المتداعي سوى قلم أو كتاب يكتب من خلال كتاب. فتتعمق أحلام مستغانم في الشرح والتوضيح والهمز المتلقي، فتبيح له مكنون البقية من النص. لاحظي أنني لم أذكر اسمك مرة واحدة في هذا الكتاب. قررت هكذا أن أتركك بلا اسم، فيندهش المتلقي لعدم انتباهه إلى هذه النقطة التي فاتته.
عدم ذكر اسم بطلة الرواية الشخصية التي يريد لها الراوي أن تبقى ضمن صفحات الرواية، التي حين ينتهي المتلقي من قراءتها ويغلق دفتي الرواية تنتهي هذه الشخصية ضمن النص ذاته. يدخل الراوي السؤال من بابه الواسع، يواجه الكل وحتى النص ذاته، يتعارف مع الكلمات بلغة الكلمات، لغو هذه المرأة ذاتها التي تكتب وتتحدث وتواجه بدورها غيرها من شخصيات روايتها، فتكتب الرواية من خلال وضع الرواية، تتخذ موقفها منذ البداية، منذ إدراك الذات والوعي بأبعادها الحضارية، فتشكل من الراوي تقمصا لدخول النص، فيتصلب الراوي عند قرار الكتابة اللغة من خلال رد الفتاة عليه واللغة التي تكتب بها، فيندمج ضمن هذه اللغة ليرجع لها كتابها ومكتوبه. كان يمكن أن أكتب بالفرنسية، ولكن العربية هي لغة القلب ولا يمكن أن أكتب إلا بها. نحن نكتب باللغة التي نحس بها الأشياء، وهي بذلك ترد على من يدعي بأن اللغة الفرنسية هي لغة الحب، فتحاول أحلام مستغانمي أن تعطي صورة أخرى عن لغتها العربية وكل الأبعاد الحضارية التي يمكن استخراجها منها. فهل كانت اللغة الكتابة استعادة للوجه الضائع وتلك الملامح والأبعاد الحضارية التي ضاعت في خضم المعترك وعنجهية المستعمر الذي حاول بكل ما أوتي من قوة ودهاء لطمس شخصية الجزائريين واستبدالها بشخصية مغايرة هجينة ممسوخة؟ إن اللغة الكتابة في نص أحلام مستغانمي الروائي مقاومة للمسخ الاستعماري المستمر عبر كامل الرواية والمعاد في كل انعراجة نصية أو تقابلية تواجهية. تقولها صراحة دون ارتواءات ولا مدارات: نحن نكتب لنستعيد ما أضعناه وما سرق خلصة منا. وتصمم عبر النص الروائي بأكمله للتأكيد على فكرة الاستلاب اللغوي الحضاري الذي وقع لوطنها، والذي ستعيده أكثر عندما تحرك عمق الرواية والشخصيات المتصادمة، فتجلي بعض ما غمض وقبل الولوج في تناحر المواجهة والتصادمية. معك رحت أكتشف العربية من جديد، هذه الضربة الاستيقاظ الفجائية النابعة من لقاء الحاضر المتمثل في الفتاة، والماضي المتمثل في خالد الراوي الذي يرجع إلى منبعه الأول اللغة العربية التي ناضل وجاهد من أجلها مقاوما التقتيل والتشريد والإقصاء الحضاري وحتى بتر أحد ذراعيه، وهو معتبر مدخلا لبداية الكتابة والطرح الجديد الذي توحي به أحلام مستغانمي في نهاية الرواية، خاتمة الحكاية المبتدئة كاشفة من جهة أخرى معمارية النص، حيث يدرك المتلقي أن الرواية كلها عبارة عن كتاب رسالة موجهة إلى هذه المرأة الاكتشاف الاسترجاعي للمنبع المغيب. وإذا بك مجنون أجلس كل ليلة لأكتب لك رسائل كانت تولد من دهشتي وشوقي وغيرتي عليك. وكأنه في مكان آخر يحاول توريطها في القراءة الاكتشاف الآخر والعودة إلى المرجعية الضائعة، فتدركه صباحات السؤال: التحول. هل يمكن لكتابة أن تقاوم الكلمات لينتهي عند بداية سؤال الرواية حتى يتسنى له الوقوف عند مدخل التجلي وكلمات البدء؟ من أين أبدأ قصتي معك؟ ولقصتك معي عدة بدايات تبدأ مع النهايات غير المتوقعة ومن مقالب القدر. من طرف السؤال تتفرع البدايات وحكي الرواية. البداية عند أحلام مستغانمي نهاية في حد ذاتها. بدأ بلقاء فراق الراوي خالد بالفتاة أثناء المعرض التشكيلي الذي يقيمه هذا الأخير بباريس، والذي أشادت به الصحافة الأجنبية وتجاهلته الصحافة الجزائرية أين يقطن، كمنفى اختياري بعد اختلاف مع نظام الحكم بالجزائر آنذاك، والذي ساهم هو ذاته في إرسائه وتأسيسه منذ بداية الثورة إلى ما بعد الاستقلال، حين كلف من طرف هذا النظام ذاته بمراقبة النشر، أي كان مسؤولا عن النشر لكونه فنانا.
بعد تلك الحادثة التي ألمت به أثناء الثورة، حيث انفجر بالقرب منه لغم أدى إلى إدخاله المستشفى بتونس ونصيحة الطبيب المعالج له بالاستمرار في الرسم الفن التشكيلي عندما لاحظ رسوماته التي تخللت أيام تواجده بالمستشفى. لتتوالى صدمة البدايات النهايات التي تدخل خالد إلى رحبات التجلي والوعي بعد طول ممارسة، بالرغم من بصيص من شعاع كان قد اصطدم به أثناء اصطدامه بزياد الشاعر الفلسطيني، يوم طلب منه هذا الأخير أن يعدل بعضا من مقطوعاته الشعرية في ديوانه الشعري الذي دفعه للنشر بالمؤسسة التي يشرف عليها خالد، فقابله زياد بالرفض وعدم الإذعان للتهجين، فتتضاعف صدمة الوعي بالواقع بعيدا عن مظاهر الزيف والخداع. تبدأ بحالة المهرجان الإفريقي سنة 1969 في عز الفراغ والبؤس الثقافي، وقد أنفقت الدولة فيه وبذلت ملايين الدولارات لتخفي من وراء مظاهره الابتهاجية التعتيم على محاكمة قائد تاريخي لحظتها. فقط يدخل خالد مسار الوعي السياسي الحقيقي ويدرك أن المظاهر خداعة، فيقرر داخليا: بدأت أعي لعبة السلطة وشراهة الحكم، وأصبحت أحذر من الأنظمة التي تكثر من المهرجانات والمؤتمرات، إنها دائما تخفي شيئا ما. تنحت أحلام مستغالمي من وقفات خالد عجينة أخرى مغايرة لبداية المسار الذي لم يعرف المواقف بقدر ما عرف الدخول في الحركات فقط، منذ الانضمام إلى الثورة التحريرية إلى العمل في مراقبة النشر وكتابة الآخرين كأحد من حراس الثورة، ثم يعرف الكتابة من الباب الآخر، من النظرة العين الأخرى، حيث لا زيف ولا كذب ولا تمويه، بل بالعكس يدرك بأن ما وقع شيء وما كتب تاريخيا شيء آخر، كتابات مزيفة لا تحصي الأمور كما وقعت ولكن كما يتصورها من بيده الحكم وممارسة الفعل الكتابي التاريخي بدون رقيب مؤرخات، فيعرف بأن كل ما تلاه تاريخ آخر يصادره الأحياء. فيصطدم خالد الراوي بقراءة أخرى لهذا الواقع المصطنع المفروض المحول عن ماضيه. يبدو أن الماضي لم يكن كافيا بمفرده لضمان الحاضر، فلا يكفي الواحد أن يكون ماضيه مشرفا وثوريا ومناضلا ومضحيا لكي يعيش حياة كريمة في مجتمع يموه فيه كل شيء ويزيف. تراكم أحلام مستغالمي حركيات شخصيات ذاكرة الجسد لتصير بها مآل ومصير الشخصيات المحورية الراوي، فتعرج على سي الشريف أخ الشهيد سي الطاهر الشخصية المحورية الباهتة الأخرى التي تحرك النص الروائي من خلال الذاكرة الجماعية وحتى الفردية، إذ أن الكل بما فيهم الراوي وابنة الشهيد ذاته يدور حولها ويتشكل من خلال ما ترك من رصيد تضحيات الذي لم يشتغل في محله، بل ينحرف به، وتتحول هذه التضحيات الجسام إلى علاقات مادية تافهة لا قيمة لها أمام ما بذل، تتجسد بداية في اللحظة التقاطعية مع الزمن المتوقف في ذلك الحوار المتضمن داخل نص ذاكرة الجسد. سألتها: يما لماذا تبكين وقد استقلت الجزائر؟ قالت: كنت في الماضي أنتظر الاستقلال ليعود للطاهر، اليوم أدركت أنني لم أعد أنتظر شيئا، والذي تعبق منه رائحة اليأس وعدم الخلفة وانتظار لا شيء رغم استقلال البلاد، بحيث تتوجس والدة الشهيد سي الطاهر الشخصية الدالة على طهر الموقف والتحرك والعلاقات التي تقابلها ضرنية المواقف والمواجهات وحتى العلاقات، فتدرك منذ الوهلة الأولى بأن الذين ضحوا في سبيل الوطن لا يمكن استخلافهم وتعويضهم في زمن الامتيازات واللهفة المادية الآنية، فلا تجد هذه التضحيات من يجسدها ميدانيا أثناء الاستقلال، بل فقط من يستعملها لقضاء حوائجه الخاصة الضيقة. وعوض أن تتحول إلى أرضية صلبة موجهة يرتكز عليها الباقون، فضل هؤلاء هشاشة المواقف والأرضيات وتخزينها لأيام مناسباتها لا قيمة لها. نحن ننتمي لأوطان لا تلبس ذاكرتها إلا في المناسبات، فيدخل الراوي مرحلة الانتقاد الذاتي ويسمي الأشياء بأسمائها دون لف ولا دوران، فيسترجع ذلك الزمن الرديء
الذي كان يمتهن أثناءه مهنة مراقبة الكتابات وإبداع الغير في نيته المحافظة على مكتسبات الثورة وليس مكتسبات الأشخاص، متلولبا مع الجهاز النظامي غير قادر لحظتها على تحديد مواقفه والتي تتوضح فيما بعد أكثر. وحدهم العرب راحوا يبنون المباني ويسمون الجدران ثورة، ويأخذون الأرض من هذا ويعطونها لذاك ويسمون هذا ثورة. الثورة عندما لا نكون في حاجة إلى أن نستورد حتى أكلنا من الخارج. الثورة عندما يصل المواطن إلى مستوى الآلة التي يسيرها. هو الجو العام الذي تتحرك فيه معظم شخصيات ذاكرة الجسد، بما فيها الراوي الذي يرفض الكل ويبقى ملتزما بموقفه الهامشي ومصيره المنفوي الاختياري، مشكلا منه بانوراما مكبرة يتقابل ضمنها الكل، معطيته أحلام مستغانمي مرمزة إيحائية للنتيجة التي وصلت إليها البلاد، متمثلا في آخر إنجاز واجهة مقام الشهيد رياض الفتح. تناوب السراق كبارا وصغارا على مرأى من الشهداء الذين شاء لهم سوى حظهم مقامهم مقابلا لتلك الخيانة، فيتقاطع المقام والرياض عند نقطتين فاصلتين تشكل منها أحلام مستغانم الراوي حكم تلك الخيانة. تتغير الواجهة في معترك الوطن العربي، يتبدل الكل، تعرف البلاد وجوها ومبادئ أخرى غير تلك المبادئ التي عرفها خالد الراوي وأصحابه الشهداء، لا سيما سي الطاهر مثله في ذلك، مثل بطل الباحثون عن العظام للطاهر جاوود، يوم يدفع نحو البحث عن عظام أخيه الكبير الشهيد حتى يتمكن من إثبات وطنيته ووجوده وماضي عائلته، بعيدا تماما عن المبادئ والأفكار التي ضحى من أجلها هذا الأخ الأكبر. وقد كان يرمي الشهداء من وراء تضحياتهم الجسام تغيير وضعية البلاد والعباد، وليس التباهي وإقصاء الغير من أبناء البلاد الذين بصفة أو بأخرى لم يقدروا على المساهمة في الثورة التحريرية. يتغير الكل عبر الفضاءات الزمنية لصيرورة النص الروائي، فتتجلى الحيلة ويتجلى المنفى والإقصاء. يبحث خالد الراوي عن فضاءات أخرى غير ملوثة لا تزال فيها بذرة من صفاء الروح والعلاقات. لا يمكن أن آكل من الخبز الملوث. هناك من يولدون هكذا بهذه الحساسية التي لا شفاء منها تجاه ما هو قذر. يعترف الراوي ذاته بلوثة العلاقات المستحدثة بعد الاستقلال، بمنأى عن المبادئ التي ضحى من أجلها شهداء هذا الوطن المحول المتغير جذريا، فيتغيرت العقليات والعلاقات في زمن أصحاب البطون المنتفخة والسجائر الكوبية والبدلات التي تلبس على أكثر من وجه، الذين جعلوا الوطن مصدرا للارتزاق، مبذرين قنوات الاتصالات، مبذرين طاقة البلاد وقدراتها. كل شيء أصبح يمر بالنساء اليوم، بالسهرات والمجالس الخاصة. تؤكد أحلام مستغانمي على هذا الانحراف الذي مس الكل في وطن تحول الكل فيه إلى سماسرة، وفي كل شيء، في المبادئ، في المواقف، وحتى في التاريخ الشخصي لكل فرد من أفراده. فتعري الممارسات اليومية التي آل إليها المجتمع الجزائري تقول: الجميع يعرف العنوان طبعا، ويعرف اسم من يوزع الشقق والخدمات على النساء والشعارات على الشعب بالتساوي. لتختم اللقاء المراجعة بالإقصاء الآخر بعد الإقصاء التاريخي للراوي والممارسات. لتختم اللقاء المراجعة بالإقصاء الآخر بعد الإقصاء التاريخي للراوي والممارسات، الإقصاء اللقاءاتي، يوم يلتقي بالفتاة التي حتى في نهاية الرواية نفهم معه بأنه اعتمد الإقصاء من جهته لإقصاء وجودها وعدم تأبيد اسمها، فتحدث القطيعة عنوة وبفعل الآخرين الذين تسببوا في منفاه وتهميشه. يوم يقرر عمها الشريف الذي استغل اسم أخيه الشهيد وزوجها لأحد الصاعدين المتسلقين الجدد الذي وصفه الراوي: الفرح المأتم، التناقض، ابنة شهيد مع هذا الرجل العريس السيء الصيت سياسيا وأخلاقيا، تقربا من نفوذه من أجل صفقة منصبية وصولية بحتة. هذا الفرح المأتم الذي يرفضه أخ العروس الناصر بن الشهيد، أو ما تبقى من رائحة الشهداء في زمن الردة والخيبات المتوالية.
كان سي الشريف يدري أنه يقوم بصفقة قذرة، وأنه يبيع بزواجك اسم أخيه وأحد كبار شهدائنا مقابل منصب وصفقات أخرى. فيقرر خالد الراوي بأن ما تم هو مجرد اغتصاب لمسيرة وخيانة لأمانة تجددت أخيرا في هذا الزواج الاغتصاب. لا أحد غيري لأباركك اغتصابك. لتعرف فيما بعد أن الفتاة تتجلى في كل هذا الوطن المحول المغتصب، لأنها ليست امرأة فقط، أنت وطن. هذا الوطن المحول إلى مأتم في الوقت الذي يفهم الفاعلون فيه بقية الشعب بأنه فرح وعرس. في البداية لم تكن الكتابة على الإطلاق ولا الكتابة الروائية على الخصوص، بل كان الرسم التعبير الفني بعد التعبير المقاومات الحرب التحريري، فلم يختر التعبير الفني سوى مضطرا مغلوبا على أمره بعدما عرف بأنهم بطروا أيضا أحلامي. يوم بطر ذراعه بعد الإصابة بإحدى المعارك أثناء الثورة التحريرية ليدفن معاناته في تلك اللوحة الأمل الأولى التي نصحه الطبيب بالمستشفى بعد رؤيته لها بأن يستمر في هذا المسار الفني الذي يتقنه. هي إذن الاضطرارية وضرورة التواجد والبقاء التي ترفعها أحلام مستغانمي تعابير للتحدث من خلال ذاكرة الراوي المثقلة بهموم الوطن والذكرى والوجوه. ليس الرسم إلا مقاومة ضد الموت والنسيان. نحن لا نشفى من ذاكرتنا يا آنستي، ولهذا نحن نرسم. الرسم الذاكرة التعبير بطريقة أخرى، والصدمة أيضا صدمة الذاكرة والمعيوش تقف في وجه الراوي خالد الذي كلما خطى خطوة تتعقبه الذاكرة الماضي التي تلاحقه وتقصيه. أنت تخجل من ذراع بدلتك الفارغ الذي تخفيه بحياء في جيب سترتك، وكأنك تخفي ذاكرتك الشخصية وتحتدر عن ماضيك من لا ماضي لهم. يحمل جراحه وذاكرته المرفوضة حتى من هؤلاء الذين يقتاتون من بقاياها ويقمعونها. يصعب عليه الاختيار بين نسيان ذاكرته ماضيه وقبول هذا الواقع المتغير المفروض بكل ما له وما عليه، بكل سلبياته. هو الرجل الذي رفضه الموت ورفضته الحياة، لا الوطن اتسع لهمومه ولا تصوراته وتضحياته وتضحيات الآخرين، ولا المنفى قبل به كما هو بماضيه ومعاناته. تعيس في بلد يحترم موهبتك ويرفض جروحك، وتنتمي لوطن يحترم جروحك ويرفضك أنت، فأيهما تختار؟ سؤال الذاكرة وحاضر الراوي. وهذا اللقاء الفراق بعد سنين طويلة من الفرقة وعدمية الأمل بعد الميلاد ذات سنين. كانت الحرب وكان الموت وكانت الحياة. يتجسد السؤال اليقظة الفجائية في لقاء الراوي بذاكرته المستيقظة بغتة بالفتاة التي لا يحب تسميتها، وكأنه يترك عبء المسميات لحد اكتمال المسمى الفتاة التي تتربى بعيدا عن أبيها الشهيد الذي يتركها أمانة للذين سيصلون إلى الاستقلال، ابتداء بعمها سي الشريف الذي يبيعها في أول صفقة تتاح له بتزويجها لذلك الرجل النفوذ لكي يجني من ورائها منصبا أو مكانة. سي الشريف قد اختار بحيرته العكرة وانتهى الأمر. لا يقوى الراوي على فعل شيء، بل هو ذاته حين يلتقي بالفتاة الأمانة ينحرف بها في الوقت ذاته الذي يحاول الهروب منها ضمن سلبيته التي تقصيه وتهمشه، فلا يقوى على فعل أي شيء. تراني كنت أخون الماضي وأنا أنفرد بك في جلسة شبه بريئة في قاعة تؤتتها اللوحات والذاكرة. ما يتجلى ضمن النص المستغانمي تأكيد وعدم ترك الواقع تلميحات وإيحاءات فقط، بل تصميم على الفهم والإبقاء على الوضوح دون لف ولا دوران. فلا تترك النص لعمومية التأويلات والتفاسير المفترضة لتوضح. أتراني سأخون سي الطاهر قائدي ورفيقي وصديق عمر بأكمله، فأدنس ذاكرته وأسرق منه زهرة عمره الوحيدة، وصيته الأخيرة. هذه الوصية الأخيرة التي لم يحافظ عليها أي واحد ممن خلفتهم الثورة، بل تكالب الكل على تحريفها وخيانتها وإعطائها تفسيرات مصلحتية. حتى الموصى على الفتاة الأمانة الأمل مباشرة الراوي لا يعرف كيف يقف في وجه التيارات المضادة المنحرفة بقدر ما يهرب من مسؤوليته ويترك الوصية
التي لغيرهم ممن فرطوا فيها بل وعاتوا في أرضها وحولوها عن مسارها الحقيقي الذي ضحى من أجله غيرهم. يعتبر الراوي لقاءه بالفتاة الوصية مرة أخرى وفي ظروف مغايرة وفي أرضية منفى فرصة ثانية للاستدراك والسكون إليها، ويعتبره لقاء مع الذات التائهة الفاقدة لتلك الفترة التي كانت فيها المبادئ وكانت فيها الرجولة والوطنية. كنا نكتشف بصمت أننا نتكامل بطريقة مخيفة. كنت أنا الماضي الذي تجهلينه، وكنت أنت الحاضر الذي لا ذاكرة له، والذي أحاول أن أودعه بعض ما حملتني السنوات من ثقل. قبل أن يصل به المطاف إلى فراغية المواجهات والتحرك والتواجد، تظهر الفتاة الأمل الوصية فجأة في حياته أثناء أيام الجدب والظمأ والقحط وقفارية المبادئ والوطن ضمن فضاءات من المتناقضات وإقصاءات الذاكرة، فيعرف بأن أصعب شيء على الإطلاق هو مواجهة الذاكرة بواقع مناقض لها. هذا الواقع التناقض المفروض على الراوي بسبب تراكمات تاريخية وخطئية تدفع أحيانا كثيرة إلى مراجعة من بدأه أصلا. حتى تلك اللوحة الإيحاء التي رسمها للفتاة الأمل أيام الثورة انتابته لحظات محاولتية لتغيير بعض تعابيرها لكي تتماشى وحاضر الوطن والوجوه حاضر الفتاة في سنها الحالية، غير أنه في آخر المطاف يعدل عن فكرته بعد اصطدامه بهذا الواقع الفتاة التناقض. لن يكون لتلك اللوحة أي قيمة تاريخية بعد اليوم إذا أضفت إليها شيئا هنا أو طمست فيها شيئا هناك لتصبح لوحة لقيطة لذاكرة مزورة. وهل يهم عندئذ أن تكون أجمل؟ عند هذه النقطة الانعراجية التوضيحية الإيحائية يكمن النص المستغانم في ذاكرة الجسد، فيحاول الراوي إيجاد مبررات لفعلته اللقاء الذاكرة بالحاضر، هذه واصفا إياها بالإيحائية وعدم الخيانة، بل لم يكن في قلبي سوى الحب. هذا الحب التغيير الذي رفعه مع غيره ممن استشهدوا بما فيهم أبي الفتاة سي الطاهر لن يجد له أي أثر حتى وهو يحاول تجديده بلقائه والتحامه مع الفتاة الوصية الأمل. لن يحافظ عليها أي واحد ممن بقوا بعد الثورة. لن يستسلم خالد الراوي بالرغم من كل ما يحدث له ولوطنه ولهذه الوصية الفتاة، بل يقرر ضمن عناده الثوري: أرسم حتى لا أموت قهرا. ثم يكتب: قبل الكتابة كانت الرؤية، الاختبال وإحصاء التواريخ المختلطة. تنتهي الكاتبة من الرواية في شهر جويلية 1988 عندما تتجلى الرؤية. في الواقع أصبحت عندي قناعة بانعدام الأمل. كان القطار يسير في الاتجاه المعاكس وبسرعة لم يكن ممكنا معها أن نفعل شيئا، أي شيء، غير الذهول وانتظار كارثة الاصطدام. قبل أحداث أكتوبر 1988 التي تدخل النص الروائي طبعا أثناء إعادة الكتابة التي انتهت ب3 أشهر فقط على كارثة الاصطدام كما تسميها أحلام مستغانمي، رغم أنها النهاية التي تتلولب معها بدايات الأفعال الأخرى التي بدأت ضمن النص المستغانمي التي تشكلت عبر القراءة. هي مجرد ملاحظات تتجلى داخل النص الروائي تصنع نقاط الالتقاء والفراق حين تتصلب الرؤية بعمق ووضوح ولا رجعة. إنني شاهد على حقارتهم، هذه الحقارة التي يضعها الراوي أو أحلام مستغانمي نصب عينيه لفضحها وكشف رجالاتها وإظهار نفاقها المتواصل، حتى أنها تتحول إلى جهاد آخر بعد الجهاد الأصغر أثناء الثورة التحريرية، وفرض يتوجب على أمثال خالد إعلان الحرب عليه بالرسم أو بالكتابة. المهم هو فضح تلاعبات هؤلاء الأسياد الجدد على البلاد. من حق هذا المواطن علينا أن تفضح من خانوه وبنوا مجدهم على دماره وثروتهم على بؤسه ما دام لا يوجد هناك من يحاسبهم. على مثل هذه التناقضات ينطق النص المستغانمي. يبنى المجتمع الجزائري بعد الاستقلال بعد ثورة غيرت الواقع المعيوش وحتى المفاهيم والذهنيات والتاريخ، من جهة المجد ومن جهة أخرى الدمار، الثروة، البؤس، كل المحاسبة للضعيف ولا محاسبة لهؤلاء الأقوياء الجدد. هذه المفارقة التي تخنق الراوي والنص المستغانمي وتصنع من خطواتهما تهميشا وإقصاء في زمن أصحاب كل عهد وكل زمن.
وأصحاب الماضي المجهول القاضمين على البلاد بأسنان من حديد وخبث ونفاق ولا مبالاة. تحولات سريعة دفعت بالمجتمع إلى أن يدور في دوامة لا مخرج منها غيرت فيه كل شيء. لقد قتلت المقاييس نهائيا وجعلت واقيها أعاليها، حتى أنها زهدت شبابه في العلم والتحصيل المعرفي ومواكبة المجتمعات الأخرى. تطرح أحلام مستغانمي إشكالية التعليم والدراسة وواقعية المجتمع الجزائري السائر والمسير بالمقلوب. ماذا يمكن أن تفعل بعلمك إذا كنت ستنتهي موظفا يعمل تحت إشراف مدير جاهل وجد في منصبه مصادفة ليس لسعة معرفته وإنما لكثرة معارفه وعرض أكتافه؟ وتعلو أصوات وطروات هؤلاء الفارغين مجهول الماضي المتسلقين عبر المراحل وعلى المراحل، في الوقت الذي يطمر فيه الرجال الحقيقيون الذين ساهموا بكل ما أوتوا من قوة ومال في سبيل البلاد، مثل بلال حسين، هذا المجاهد الذي مات بائسا وأعمى ومحروما من المال والبنين، وقد أخصي من طرف الاستعمار أثناء وجوده في السجن والتعذيب. غير أن الراوي يرجع الأصل إلى الأصل فيحكم: كان بلال حسين آخر الرجال في زمن الخصيان، وكان المبصر في زمن عميت فيه البصائر. هذه المتناقضات التي تطبع مسار الرواية تتشكل عبر كامل النص وحركيات الراوي، فيختلط الزمن والحكي وحتى الوجوه، تتداخل الأحداث والرؤى، وينحرف النص الروائي بعد الانتهاء من كتابته، فتتدخل أحلام مستغانمي للإضافة بعدما عرفت أن الإحباط العام للشعب بكامله سيدفعه ذات يوم إلى الانتفاضة أو الانتحار، الأمر الذي يجعلها تكمل ما تبقى من النص الذي لم يقل بعد ضمن تصحيحات المكتوب، ملمحة إلى المفارقة التناقضية الغريبة. على يد الفرنسيين مات سي طاهر، وعلى يد الإسرائيليين مات زياد، وها هو حسان أخو الراوي خالد يموت على يد الجزائري اليوم، عندما يأتي للراوي خبر مقتله أثناء أحداث أكتوبر 1988. فتلمح مستغانمي أنه لم يتغير شيء في هذا الوطن رغم الظاهر المتغير، خاتمة بها نصها الروائي: غادرت الوطن في زمن لحظر التنفس، وها أنا أعود إليه مذهولا في زمن آخر لحظر التجول. نهاية البداية لنص مفتوح على كل الاحتمالات والكتابات الأخرى. ترفع أحلام مستغانمي واقعا منخورا باهتا متملصا من سيرورته ومصيره. نهاية القول: يحدث للوطن أن يصبح أميا. وبداية بسؤال الكتابة: من أين أبدأ قصتي معك؟ ولقصتك معي عدة بدايات تبدأ مع النهايات عبر غير المتوقعة، في زمن تملأه ثقوب الذاكرة الفارغة. واللحظة التي بدأ الأخ الصغير يحلم قتلوه. وحكم النص المستغانمي عندما يقرر: أبحث عن القذارة حيث لا يوجد الأدب. تعرف جيدا أحلام مستغانمي وهي تدخل الذاكرة المثقوبة والمقاييس المعكوسة أنه لم ينتهي زمن الزلازل، وما زال في عمق هذا الوطن حجارة لم تقذفها البراكين بعد، وأن الكتابة تصبح هذيانا وجنونا في زمن اللا معنى والخشية. في الأخير أتمنى أنني قد دفعتك عزيزي المشاهد المنصت إلى البحث عن رواية ذاكرة الجسد للروائية الجزائرية أحلام مستغانمي، حتى تقرأها بنفسك وبنظرتك الخاصة فتستمتع بها، وإلى قراءة في رواية ما أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.